مسا الورد والروقان. الشخير لا، الشخير مش مؤشر او تشخيص لمريض الانف والاذن او ان هو علامه من علامات الارهاق والتعب وبس. ممكن يكون في صعوبه في التنفس نتيجه زياده الوزن. خلينا النهارده نتكلم عن الموضوع ده مع الدكتور اللي منورني، وليد إبراهيم، أستاذ جراحات السمنة المفرطة، أستاذ جراحات تكميم المعدة، تحويل المسار بالمنظار، دكتوراه جراحات المناظير، عضو الاتحاد العالمي لجراحات السمنة. منورني. أنا أحيانا بحب أقول كل التسميات دي لأنه ليس كل من عمل في المنظار هو متخصص مناظير. تمام. ولا أنا غلطانة؟ تمام. الشخير نو، الشخير نو، خصوصا الستات بيضايقوا قوي من الحكايه دي. هنتكلم عن ضيق النفس، عن العمليه الحقيقه بتخلصوا من صعوبه النفس عمليه التكميم. زي ما حضرتك قلت كده، احنا لازم نستبعد في الاول ان يبقى في حاجه في كتخصص انف واذن في موضوع الشخير، ان هو بالاخص نتيجه ان يبقى في ضيق في مجرى النفس. نعم. كويس. الشيء الاساسي فيه يبقى زياده الوزن، فبيبقى فيه ترسبات دهنيه، فبتبدا هي تقلل من مجرى التنفس. في حاجه مشهوره قوي اسمها سليب ابنيا سندروم. سليب ابنيا سندروم دي ان في نسبه كبيره قوي من الناس اللي عندها وزن زياده بيبدا يحصل لها ان هي نفسها بيحصل فيه توقف لحظي لحظي لا يتعدى 10 ثواني او 12 ثانيه، خاصه اللي هو نايم على ظهره. طب اللي بيموت بيوقف نفسه كام ثانيه؟ لا، ما هو ده 10 ثواني. عمرها ما تؤدي للموت خالص. السمنه مرتبط بيها السندروم ده، او مرتبط بيها المرض ده، اللي هو هو حتى ما بيبقاش عارف، انما هو بيقوم بالليل حاسس ان نفسه مخنوق، او ان هو مش قادر ينام على ظهره. بعد كده يرجع ينام تاني ساعه او ساعتين ويبدا القصه تتكرر تاني. يا حبه عيني فعلا. لان بيحصل توقف لحظي للنفس لا يتعدى 10 ثواني. فهو نفسه الجسم كطبيعه انه محتاج اكسجين، وبالتالي بيبدا يصحى. بيقوم يروح قايم يبدا يصحى عشان ياخد نفسه ويبدا يرجع تاني. عاده مش هي دي القصه. يعني هو مريض السمنه ما بيبصش ان دي سببها السمنه، وحتى الشكوى بتاعه السندروم دي او المرض ده المرتبط بالسمنه ما بتبقاش الشكوى انا بصحى بالليل ونفسي مخنوق، قد ما هو طول النهار مرهق لان هو ما عرفش ينام طول الليل، مش عارف ينام وحاسس بالنعاس. في مصر بقى في عياده اسمها عياده السليب ديس اوردر، اضطرابات النوم. وده تخصص موجود في الطب النفسي من مده طويله قوي، بس في مصر بدا يعني يبقى يظهر مؤخرا وبقى فيه توعيه كبيره ليه. فالناس بدات فعلا تلتفت ان لما يبقى عندها مشاكل في النوم بتبدا تروح عياده اضطرابات النوم. انا بقول لحضرتك ليه؟ لان من عياده اضطرابات النوم دول بيجي لنا عدد كبير قوي من الحالات السمنه اللي عندها مشكله في النفس بالليل، اللي مصاحبه بسمنه، وبيبقى علاجها دول بيبقوا عيانين ريفيرال مبعوثين، لان هم برضو عندهم وعي بالقصه دي. علاجها انه ينزل وزنه. صح. ده اللي هو مرتبط بموضوع برضو الشخير، لان نفس الموضوع زياده الوزن بتعمل شخير. صعوبه في مجرى التنفس، فبتبدا تعمل شخير. طب هي الشيء بقى الغريب اللي بعد عمليات تكميم المعده وتحويل المسار، وده اللي احنا مسجلينه وعملنا بيه دراسات عالميه، ان موضوع الشخير وموضوع السليب ابنيا سندروم اللي هي صعوبه في التنفس بتختفي في خلال 24 ساعه من العمليه. يا سلام، يعني هو عمل عمليه النهارده بكره يبقى يتنفس طبيعي وينام ومفيش شخير؟ على الرغم ان في خلال 24 ساعه ما حصلش نزول في الوزن. وبالتالي بيخلينا نفكر ان عمليات التكميم او التحويل هي مش مجرد ان احنا بنغير من الميكانيك
او ان احنا بنغير من طبيعه المعده وبنقص، او ان احنا بنغير من طبيعه التشكيله التشريحيه، قد ما بنبدا نفكر ان في هرمونز موجوده بيحصل لها نقص في الكميه بتاعتها بعد العمليات. دي صور قبل وبعد العمليه. ده تحسه كانه بقى شاب، كان كبير وصغر. طبعا الشكل بيتغير تماما. الشكل اتغير. والناس الاوزان الكبيره ده قمر كده بقى. ده كان عنده المشكله في التنفس وسليب ابنيا سندروم. في خلال 24 ساعه بيختفي موضوع الشخير وبيختفي موضوع الصعوبه في التنفس. العمليه ليها تاثير هرموني، مش مجرد تاثير ميكانيك ان احنا بنقص جزء، لا، هي ليها تغيرات في الهرمون. الجزء المستأصل اللي موجود في قبة المعدة في عمليات تكميم المعدة لما بيستأصل تقريبا للمشاهد كأن في هرمونات ضارة هي اللي بتبقى مسببة للأمراض، منها مرض التنفس ده اللي هي صعوبة في التنفس أثناء والبنوتة الجميلة دي طبعا قبل العملية مختلفة تماما عن بعد العملية. دي واحدة تانية. الشكل بيتغير والحالة النفسية بتتغير تماما. شوف هنا بقى، شوف هنا، ما شاء الله ما شاء الله. التغيير غير انه التغيير صحي، هناك تغيير نفسي. نفسيتهم هي مبتسمة في الصورتين، وبرافو انك عملت كده، لانه لما تحط الصورة مثلا مش مبتسمة والتانية مبتسمة يقول لك اهو ليه ما لا، اهي نفس الابتسامة، الست دي غير عن الست دي. الابتسامة واحدة بس النفسية بتبقى مختلفة. النفسية هي اللي اختلفت، النفسية اختلفت. الحلقة دي متخصصة بكل ما هو له علاقة بالنفس، بالتنفس. عارف أينشتاين كان ينام 10 ساعات. أنا أشك بأنه حد ما بينامش ساعات كافية من النوم يقدر ينتج تاني يوم ويدي أي حاجة حقها. لأن لازم يحصل مايند ريست، لازم يحصل استراحة للعقل عشان يبدأ ينتج من جديد. النوم الطبيعي كم ساعة دكتور؟ من 6 ساعات ل 8 ساعات. 8 ساعات. هم دول اللي يخلوا الإنسان ريلاكسد وفي استرخاء تام، فيبدأ ينتج بصورة مختلفة عن الأرق. الشيء المهم برضو في قصة النوم نعم اللي هو حاجة عندنا اسمها السيركيديان ريزم. انت لو لقيتي ان هتلاقي، وده مهم قوي في النزول. which means what؟ ايه معنى السيركيديان؟ ان ربنا خلقنا دايما ان من الساعه 6 الصبح هي دي اول ما الشمس تبدا تطلع، فشيء طبيعي ان الناس بتبدا تتحرك وبتبدا تشتغل، صح، لغايه لما تبدا الشمس تغرب على اخر النهار. هي دي فترات العمل. نعم. فترات الراحه هي فترات الليل. نعم. السيركيديان ريزم ان الجسم اتخلق كأنه ساعة منتظمة، النشاط بتاعه هيبقى بالنهار والراحة بتاعته هتبقى بالليل. الحرق بتاعه هيبقى بالنهار ومش هيحصل بالليل. ده برضه نفس القصص، صور قبل وبعد. يعني الناس اللي بتقلب يومها دي ناس غلط. احنا بنتكلم من ناحية السمنة. غلط. غلط. لأن الجوع هيزيد بالليل بالذات قبل الفجر. رقم 2 ان الحرق عمره ما بيحصل بالليل. فحتى من الارشادات اللي بعد العمليه سواء كان تكميم معده او تحويل مسار، انه لازم يعدل من مواعيد نومه، انه ينام في المواعيد العاديه اللي اي انسان بينام فيها. 12 بالليل، 12 او واحده ماكسيمم. حلو. وان هو يمارس حياته بالنهار. هي دي الساعه الرقميه اللي ربنا عاملها في الجسم عشان يقوم بوظائفه بصوره حيويه مظبوطه. فالحرق هيبقى بالنهار مظبوط، مختلف تماما عن بالليل. لا للشخير، نعم للتنفس السليم، مع الدكتور وليد إبراهيم. وأشكرك جدا ومساء الورد.